بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما فحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا
داعيا إلى الله